ننصحكم تنوضوا ديروا هاد الحلوى المعسله بسبوسه noix de coco والكاوكاو، وتجيكم تدوب في الفم ومشربه ومعسله للقلب مع كاس تاع تاي مشحر. الله الله، ما نطولش عليكم، تبعوا معايا الوصفة. ديت الكاوكاو هذا اللي يجيب قشرته الحمراء ودخلته يتحمص شوية في ال four، ومن بعد حكيته بيدي جزئيا، معناها ما نحيتلوش هذيك القشرة complètement. نبرد لي رحيته في l'hachoir وخليوه خشين شوية. نروحوا دركا نديروا زوز عظمات بحرارة الغرفه، زدت لهم نص كاس تاع السكر، طلعوهم حتى يبيض هذاك الخليط، زيدوا لهم كاس تاع حليب بشوية وكاس تاع زبدة دايبه وبارده هكا بشوية، زيدوا لهم زوز كيلات تاع داك الكاوكاو ومع كيله تاع noix de coco وكيله تاع سميد يكون متوسط و paquet تاع خميره كيميائية. خلطوا الخليط تاعكم حتى يتجانس، راح تتحصلوا على هذا القوام. جيبوا لي بلاطو تاع 30 على 22 سنتيمتر وحطوا فيه هذيك l'appareil، ملسوها بمغرف ولا spatule ولا غير بيديكم. جيبوا لي شوية تاع زبدة دايبه ودهنوه من الفوق وديروا له هذاك الكاوكاو ولا noix de coco كيما حبيتوا، دخلوه يطيب على درجه حرارة 180 درجه مده 25 دقيقة. والحواف تاعكم احمر وداو هذيك la couleur dorée، شعلوا لهم من الفوق وسقيوه ب 500 غرام تاع عسل تكونوا ذوبتوه شوية وخليوه يبرد، ومن بعد اقسموه وشهيه طيبة. نتمنى انكم تجربوها وتستمتعوا بها.